اهلا وسهلا، معكم حمزة de la chaîne، la page Facebook Beauty Star. Donc جيتكم ب une nouvelle vidéo اللي هي une vidéo اللي غنوريكم des cadeaux اللي وصلوني من عند la vendeuse American Shop in Morocco، هدى ديال فاس. Du coup هاد la vendeuse déjà كان تعامل معاها وكنت فرحت بزاف في داك التعامل معاها ولا داك ال partenariat معاها. واليوم جيناكم ب une autre vidéo. هي ما كانتش باغاني نصور la vidéo mais خصني نصورها حشومه ونوريكم les cadeaux اللي وصلوني من عندها بمناسبة التخرج، نجاح، anniversaire. المهم هما des cadeaux صيفطتهم ليا وفرحت بزاف، وكنشكر بزاف هدى والهام اللي هما صحاب ديك la page Facebook وانستغرام اللي غتلقاوها toujours en barre d'infos. اهم حاجة قبل ما نبدا la vidéo، ما تنساوش تشتركوا في القناه، ما تنساوش تلتحقوا بنا في سناب شات و la page Facebook وانستغرام اللي غتلقاوهم toujours en barre d'infos. هاد la vendeuse هادي كاينه في فاس، كدير la livraison لجميع المدن في المغرب، يعني اي حاجة بغيتيها غادي تصيفطها لك حتى للدار via امانه ولا DHL ولا شوف باش غتصيفط لك. و les prix ديالها vraiment رخاص لواحد الدرجه. واهم حاجة كتعجبني عند هاد la vendeuse Facebook انها ما عندهاش، plutôt عندها des produits اللي ما كاينينش عند d'autres vendeuses، genre كتبيع Aveeno اللي ما كايناش، Suave. كيفاش نشرح لكم، عندها des produits اللي ما غتلقاوهمش عند d'autres vendeuses Facebook ولا انستغرام ولا عندهم des sites web. و les prix ديالها رخاصين، تعاملها خطير. Donc صيفطات ليا هادشي كامل اللي هنايا. هادي غير واحد ال boîte ديال The Body Shop كانت عندي، درت فيها les produits mais كانوا في واحد الكرتونه كبيرة. Vraiment من حليت الكرتونه تصدمت ملي لقيت هاد les produits. Vraiment شكرا بزاف هدى والهلا يحاشمنا. نبداو على بركة الله. اول حاجة صيفطات ليا هما هاد les shampoings، هاد la gamme plutôt ديال John Frieda اللي فيها un shampoing و un après-shampoing ولا démêleur. Donc هاد la gamme سميتها Beach Blonde Deep Curl و Smoothie Seize ديال John Frieda. نتوما عارفيني كتعجبني John Frieda، genre فيها des produits زوينين وفيها des produits خايبين. هادو j'ai jamais testé، donc c'est la première fois اللي غنتيستيهم وغنرد عليكم الخبار. كاتبين عليهم détox، du coup غاتيستي واش détox للشعر ولا لا. ولا كنتو بغيتو هاد les produits bien sûr غنخلي لكم الانستغرام ولا page Facebook ديالها en barre d'infos، دخلوا سولوها على les prix وداكشي وتفهموا. Deuxième gamme اللي وصلتني من عندها وهي هاد Suave، هادي اللي مشهورة واللي ما جربش Suave راه ما جرب حتى شي حاجة. حتى هي des une gamme les pour les soins ديال les cheveux، ديال les produits ديال ال coiffage وشحال من حاجة. اول حاجة صيفطات ليها هاد la laque اللي فيها ال volume ديالها ولا plutôt l'efficacité ديالها 4، كتمين عليها سمود ديال Suave toujours 72 ساعة ديال ال fixation، كتجي في un format ديال 241 غرام. Du coup هاد la laque هادي déjà جربتها، غزاله بزاف، واللي عجبني فيها ما كتعلق الشعر وما كتخليش داك l'effet بحال اللي داير الكولا لشعرك ملي زعما كتسالي منه كتبغي تغسل شعرك وداكشي كيبقى يتفرتت، ما كايناش داك القضية. J'ai adoré، وما كتفيكسيش الشعر لداك الدرجة اللي كتبينو، كتقيسو هكا كتحس بال choc، بالعكس كتعطي واحد la fixation غزاله. Deuxième produit من Suave اللي باقي ما شربتش وتا هو من la gamme Smooth، اللي قال لك هو c'est une crème coiffage ولا كيفاش ولا une crème sans rinçage ديالهم اللي كتجي في un format ديال 148 ml. باقي ما جربتهاش وان شاء الله غنرد عليكم الخبر. ودا كتبيع في انستغرام ديالها عاوتاني les produits Bath & Body Works، que ce soit الدراري البنات كتبيع des produits Bath & Body Works اللي ما عمركم ما شفتوهم عند des vendeuses، genre ديك اللعيبات les infusions اللي كديروا في الطوموبيل كتعلقوهم كيعطيو الريحة، ولا les huiles ولا les huiles essentielles des huiles parfumées ولا المهم عندها des produits ديال Bath & Body Works اللي ما عمري ما personnellement شفتهم عند d'autres vendeuses Facebook. Du coup صيفطات لي deux produits من عند Bath & Body Works ديال les hommes من عند la gamme noire. Déjà هاد la gamme noire جربت فيها l'antibactérien، باقي عندي واحد في حالو في le stock. Du coup صيفطات لي body lotion ولا une lotion corporelle ديال toujours Bath & Body Works ديال الرجال، فيها 236 ml. ريحه هاد Noir هادي راه لا يعلى عليها في Bath & Body Works، هي و Mahogany Woods. هادي c'est un coup de cœur، ريحتها غزاله. و l'hydratation ديال les crèmes Bath & Body Works rien à dire، ما كايناش بحال l'hydratation ديالهم لحد الان في des crèmes اللي كيعطيو l'hydratation والريحه. Le petit gel antibactérien كيجي فحال هكا. déjà كان عندي واحد كان جابتو ليا حنونه ديال la gamme toujours Noir. Les antibactériens ديال Bath & Body Works ما كاينش فحالهم كاع، وراه كتبيع بزاف ديال les parfums ديال هاد كيفاش ديال الروايح ديال هاد les antibactériens، ما تنساوش تشوفوهم عندها. صيفطات ليا جوج ديال les déodorants. اول حاجة هو هاد le déodorant je pense ديال Axe، المهم كتبني عليه Men degrés اللي قالك 48 heures antitranspirant sans aluminium و je pense حتى sans alcool. هاد le déodorant قال كي ما كيديرش les taches الصفرين وما كيديرش les taches البويض، هكا كيديرهم على الحوايج. déjà جربتو تقريبا presque شي 2 semaines اللي جربت فيها هاد le produit. déjà دابا دايرو ما كاين لا لون لا حتى شي حاجه، وحتى ملي كنحيد les pulls ما كايناش اللون. J'ai adoré هذا، جاني بحال داك Jean Coutu اللي كان عندي ديال كندا. هذا c'est un coup de cœur. Ensuite صيفطات ليا هاد déodorant بشيت بشيت ديال Axe اللي ما عمري ما شفتو عندنا، كاتبين عليه white label dry spray، قالك 48 heures antitranspirant وفيه 107 غرام، كيجي بحال هكا. Je pense ما كاينش في المغرب، c'est la première fois اللي غنشوفو في المغرب. جربتو déjà، ريحتو خطيرة، فين يبان Axe chocolat وداكشي اللي ضحكين علينا به في les grandes surfaces، هذا خطير. من عند Aveeno اللي هي واحد la marque معروفة ب les produits corps ديالها و visage و cheveux وداكشي، فحالها بحال Saint Ives اللي vraiment دايرة le buzz برا ودايره le buzz اكثر في الخليج وكتباع je pense في Boots. هذا c'est une crème de douche plutôt ديال Aveeno toujours، اللي قالك مصاوبه بال oat milk، سميتو ال oat milk je pense، ما عليناش لي سميتو الخرطال ولا سميتو l'avoine. كيجي في un format ديال 354 ml، باقي ما جربتوش. قالك هذا sans parfum sans ni nanana و naturel وداكشي كامل زوين. Aveeno déjà جربتها pas mal de fois من عند les vendeuses Facebook وعجبتني، donc حتى هذا à tester. صيفطات ليا هاد la mousse de rasage ديال Gillette اللي كتجي في un format ديال 311 غرام اللي ما شاء الله كبيره، باقي ما تيستيتهاش حيت باقي حال شي وحدين. هادي قالك c'est pour les peaux sensibles، déjà donc à tester. نجرب وحده ديال المغرب ديال les peaux sensibles، عجباتني déjà، ولكن واش ديال المغرب بحال ديال برا الله اعلم، donc à tester et merci هدى. Donc صيفطات ليا deux baumes à lèvres، واحد مجربو واحد ما مجربوش، ولكن بجوجهم جربتهم في الدار، زعما واش déjà جربتهم ولا لا. اول حاجة اللي كنت مجرب déjà هو EOS ولا EOS ولا ما عرفتش شنو سميتو، انا كنقول ليه EOS، اللي كيجي بحال هكا. C'est un baume à lèvres اللي غني عن التعريف ومشهور بزاف بحال هكا. هذا اللي صيفطات ليا بال vanille وب la menthe، انا حليتهم ال packaging ديالو bien sûr باش نجرب. ب la menthe وال vanille، غزاله l'hydratation ديالو، rien à dire. EOS مشهوره، انا كان عندي ديال ال cherry اللي ب les cerises، وكان عندي واحد سميتو fruits d'été je pense هكايا. Du coup EOS مشهورة بزاف برا وداكشي زوينه، و le packaging ديالها تا هو زوين original. وصيفطات ليا هاد le produit هذا اللي كنت سمعت عليه بصراحة بزاف وكنت باغي نجربو وصيفطاتو ليا، هو Carmex c'est classique lip balm اللي كيجي في un format ديال 7.5 غرام بحال هكا. هاد Carmex هذا c'est un baume à lèvres، قال كي hydrater وداكشي. جربتو pas mal de fois، ملي كنشم هكا كنشم واحد الريحة vanillée en même temps فيه la menthe، يعني كديرو على فمك بحال اللي درتي dentifrice، كيعطيك ال volume كي hydrater. انا كيعجبني ديرو في الليل ودير شي couche يا هذيك صحيحه ديال بصح وتنعس، والصباح غتشوف ال volume و l'hydratation و la bouche ديالك pulpeuse. Vraiment j'ai adoré هاد le produit ديال Carmex، وان شاء الله غناخذ منه داك les formats اللي هكا. Du coup غزال، كنصحكم به. ما قبل الاخر صيفطات ليا هاد le savon اللي هما كاتبين عليه deodorant soap ولا un savon déodorant، اللي قالك c'est un savon اللي ممكن ديرو ما ديرش déodorant، باقي ما تيستيتوش، ديال la marque Irish Spring. معروفة هاد la marque، وكنت بغيت نجربها، كاينه في l'Amérique بزاف، كنت vraiment بغيت نجربها. الدراري هادو عندهم des gels douche كنسمع عليهم ديما، عندهم des produits اللي غزالين و des gommages pour le corps غزالين. هي une marque اللي je pense كدير غير داكشي ديال الدراري، ما كديرش داكشي ديال البنات. و j'ai hâte de tester هاد la marque هادي. du coup كون ما كانوش عندي بزاف ديال les savons stock خصني نحلهم عاد نوصل هذاك، وحليته هو الاول. donc vraiment merci beaucoup هدى اللي تحت لي الفرصة باش نتيستي هاد le produit. واخر حاجة صيفطات ليا هاد les rasoirs، نقول لهم les rasoirs. donc صيفطات ليا هاد les rasoirs هادو ربعه، جوج شفرات، du coup ديال la marque Chix، هكا كتقرا، Extreme 3. donc à tester، باقي ما جربتهمش. قالك فيهم ال shea butter، زعما هاد le savon اللي كيكون هنايا، هذا اللي en jaune هذا، قالك فيه ال shea butter، يعني فيه ال beurre de karité وفيه l'aloe vera. donc à tester ونرد عليكم الخبار. un grand merci لهدى والهام على هاد les cadeaux هادو، نرجع لكم ان شاء الله في ساعة الخير. ميرسي لكم بزاف، تفكرتوني ولا يخطيكم عليا. وصلنا لنهاية الفيديو، ما تنساوش تشاركوا في القناه، ما تنساوش بارطاجيو la chaîne ديالي وهاد la vidéo هادي مع صحابكم وحبابكم في واتساب وفيسبوك. ما تنساوش تلتحقوا بينا في سناب شات وانستغرام و la page فيسبوك اللي غتلقاوهم toujours en barre d'infos. وما تنساوش تدخلوا الانستغرام ديال American Shop in Morocco، انستغرام ولا page فيسبوك ديالها، باش تشوفوا les prix وغتصدموا من les prix و les packs اللي كاينين و les promotions، surtout toujours عندها les promotions ما شاء الله. ولا بغيتو تشريو من عندنا شي حاجة سيروا قولوها ليها واتفقوا معاها وبارطاجيو معايا les photos ديال les produits اللي شريتو من عندها. بصحتكم وراحتكم، نتلاقاو في une autre vidéo ان شاء الله.